السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا المشتركين معنا في القناة. أسعد الله صباحكم، أسعد الله مساءكم، أيا كان الوقت اللي انت بتتفرج معانا فيه على الفيديو. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن عصافير البادجي وزغاليل عصافير البادجي وميعاد فطام عصافير البادجي بالنسبة للزغاليل. طبعا الزغاليل بتفقس البيض بتاعها من 17 يوم ل 18 يوم تحضين، ولما الزغلول بيطلع الأب بيقوم بالمهام بتاعته والأم بتقوم بالمهام بتاعتها. بالنسبة للأب، الأب هو اللي بيبقى عليه المجهود الشاق، لأن هو اللي بيقوم بعملية الأكل، وبعد كده يدي للأنثى، وبعد كده الأنثى هي اللي تدي للزغاليل. فسبحان الله في خلقه وسبحان الله في إبداعه. احنا النهارده ناس كتير مثلا بتسأل ازاي افطم الزغلول بتاعي وامتى افطمه. الزغلول بتاع حضرتك يتفطم من بعد ما يطلع من البيضة ب25 او 30 يوم على حسب حجم العصفور. وطبعا لو سبته اكتر من كده بيتم افتراسه من الاهالي بتبدأ تضربه لان عايزين يبيضوا تاني، فانت ما تسيبوش يوصل لمرحلة الافتراس. وبرضو علشان تخرج عصفورك صح وفي الميعاد المحدد له صح، ممكن تمسك العصفور وترفع جناحه وتشوف من تحت الجناح الريش اكتمل ولا لسه. لو الريش اكتمل يبقى ده الميعاد اللي هو الزغلول ممكن يتفطم فيه. اما لو الريش من تحت الجناح ما اكتملش، يبقى ما ينفعش تشيل عصفورك من تحت ابوه وامه. طيب احنا دلوقتي كملهم واشتلناهم من تحت ابوهم وامهم وحطيناهم في مكان في قفص لوحدهم وعلقناهم. لا، انت هتعلق قفص الاهالي جنبه بالظبط قفص الزغاليل، وهتسيب الباب بتاع القفص الجانبي للزغاليل مفتوح، وتلزق القفصين ببعض بحيث لو الاهالي حبوا يأكلوا الزغاليل ممكن الذكر يأكل الزغلول من بين القفصين. يعني لما القفصين يتلزقوا من جنب بعض والباب الجانبي اللي هو المفروض بتاع البياضة يتفتح عند الزغاليل، كده هيبقى الذكر ممكن يأكل الزغاليل بتاعتك. وفي نفس الوقت ما تبقاش قصرت مع الزغاليل بتاعتك لو انت شلتهم وهم عمرهم لسه صغير. وما تستعجلش على عصفورك وهو لسه في مرحلة التحضين. يعني مش كل شوية تروح تفتح البياضة وتبص عليهم. مش هقولك ما تتابعهمش، لا تتابعهم، بس مش كل شوية. يعني مش كل ربع ساعة تروح تفتح البياضة وتبص. كل يوم او يومين بص على البياضة، شوف زغاليلك عاملة ايه، اخبارهم ايه، كويسين؟ خلاص اقفل بياضتك وكفاية اوي على كده، ومعدتش تبص عليهم تاني علشان ما تزعجهمش وتحسسهم بالامان، تحسسهم ان هم خايفين من مكان. العصفور لما يبقى حاسس بالامان بيديك اعلى نسبة انتاج. واحنا دلوقتي حاليا في الموسم بتاع العصافير بيبدأ من شهر 9 لشهر 4، وفي ناس بتقدم لشهر 5، بس انا مرجحش لكده، كفاية لشهر 4 عشان عصافيرك تلحق تريح من شهر 4 لشهر 9 تاني. وربنا يرزق الجميع، ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، واعطينا لايك.